ثلاثة الاسئلة كيجوني من البارح بسبب موضوع الانتخابات، وهنا غنجاوب عليهم للجميع. الاول، واش الا صوتنا غتبدل شي حاجة؟ ثاني، على من غنصوتوا؟ ثالث، واش غنقدروا نحيدوا هاد الديناصورات الفاسدة؟ اولا، واش الا صوتنا غتبدل شي حاجة؟ وراه حتى واحد ما كيعلم الغيب، وحتى حد ما يقدر يجزم ليك. ولكن اللي غنقول لك ان حنا من الخمسينات اليوم ولمده 70 سنة ما عمر المغاربة حاولوا يصوتوا من اجل التغيير. خليونا نشاركوا دابا، وفي النهاية ما عندنا ما نخسروا، على الاقل غنكونوا حاولنا اننا نبدلوا هذا الوجود الفساد. ثانيا، على من تصوتوا؟ خاصنا ندفعوا الشباب يترشحوا مستقلين ونصوتوا عليهم ونطلعوهم للبرلمان. راه الا طلعوا لينا هاد المرة غير 10 البرلمانيين مستقلين وشباب غيكون انجاز كبير بزاف، والمرة اللي موراها نقدروا نطلعوا العشرات. ثالثا، واش غنقدروا نطيحوا هاد الفاسدين؟ اللي غنقول لكم من دابا وبكل تاكيد انه البنية ديال الفساد السياسي ومنظومه السياسة كاملة في المغرب اللي الاساس ديالها فاسد، هذه 70 عام وهي كتبنى ورجعت متماسكة وقويه.